قال اللي خلف ما مات. هالسنة عم فكر بفكرة كتير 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 originale، mais c'est le geste qui compte. قرصني. لشو؟ طرقني كيف؟ Merry Christmas. بس انا خلصت حكي. مصيبة. وين راحوا المصريات؟ عيلة ع فرد ميلي، السبت 7 المساء على LBCI وال LDC.